بيان رسمي من بعثة الزمالك في المغرب بشأن إصابة فرجاني ساسي بالكورونا. بعثة نادي الزمالك المتواجدة حاليا في المغرب أصدرت بيانا أكدت فيه أن المسحة الأولى التي أجرتها إدارة الزمالك لفرجاني ساسي عقب وصوله ثبتت إيجابيتها، وثبتت إصابة اللاعب بفيروس كورونا. وأكد البيان أن فرجاني ساسي لم يخالط أي شخص بالفريق منذ وصوله، وحتى تم عزله في حجرة منفصلة، ولم يتناول حتى إفطاره مع زملائه. وأكدت البعثة عبر البيان أنه سوف يتم إجراء مسحة أخرى للاعب، وتقضي القوانين المغربية بأن يتم عزل أي مصاب بالكورونا في مستشفى حكومي، ولكن إدارة بعثة الزمالك تواصلت مع الجهات المختصة لإقامة اللاعب في مكان خاص داخل الفندق. وأوضح البيان أيضا أن اللاعب جاء بتقارير تؤكد سلبية التحاليل الخاصة به، إلا أن بعثة الزمالك صممت بأن يجري اللاعب تحليلين قبل أن يسمح له بالتواجد مع الزمالك بعد أن تم التشكيك في إصابته.